لطفي بوشناق معاك في l'affiche. هنا محمد سؤالك ذكي برشا، راهو تو انت قاعد تخلط بين الناس باش نغني معاهم، بين حد نقدره وما نقدروش. لطفي نقدره، استاذي نعتبره، فهمت؟ لطفي حتى كي يقول لي كلمة خايبة ما نردش عليه. لطفي حتى كي يعطيني كف ما نردش عليه، لانه لطفي استاذي، لانه انا وانا صغير نسجل عند لطفي بوشناق، لانه انا سبب نجاحي لطفي بوشناق. نغني في affiche. لا لا، خلينا نقول لك على سبب نجاحي لطفي بوشناق. لانه انا اللعه التونسية وقت اللي عطاها لي كريم العراقي ضمن الالبوم كنت مش نغنيها، راه طلعت لطفي في البيرو نتاعو، قلت له لطفي راهو اغنية عطيها لي ماستر دي اللعه التونسيه، قال لي تغنيها وتسكت، قال لي هذوما الناس يعرفوا ايش يعملوا. وسمعت كلام لطفي وغنيت وعملت منظر من عمارة. ضربت ونشا. oui، donc لطفي حكاية اخرى، لطفي على رؤوس الناس كل راهو. نغني ولو ما فماش تصويرتي في l'affiche. لطفي بوشناق ما يسالش، حتى نقف في الكورال ما يقلقنيش. حتى نقف. bien sûr، لطفي نحبه برشا ونحترمه برشا.